لحظة صعيبه، الله لا يزيد يعاود يكررها لنا ان شاء الله. اللحظة هذيك ما تقدرش اي مناصر يعيشها. لحظة صعيبه. ممكن احنا متوقعين باللي في الماتش الاول درنا match nul، ال match deuxième كنا متوقعين باللي راح نفوزوا. لحظة صعيبه، الله لا يزيد يعاود يكررها لنا ان شاء الله. ان شاء الله تكون اللحظة هذه في ال troisième match تكون دموع الفرح ان شاء الله يا رب العالمين. بالماضي رانا معاك قلب وقالب، ما تقلقش كاع، parce que عشنا معاك الفرحة ونعرفوا الصرامه نتاعك كيفاش راح تكون. انت ما تقلقش برك، شفناك في ال terrain كيفاش، surtout ديك l'action تاع كيما شديت الحشيش، هذيك l'action اقسم بالله العظيم غير تشوكي اي مواطن، حتى les pays européens شافوا اللقطه هذيك، عرفوا مدى حبك للمنتخب الوطني. مازال la chance قدامنا، مازال ال match barrage، مازال coupe du monde ان شاء الله، ونعاودوا نبريبارو وحدينا ونعاودوا نكونوا بقوة باذن الله ان شاء الله.